النهارده هنعمل مع بعض طريقة شاورما جميلة جدا وخطيرة وصحية قوي قوي، تنفع جدا الناس اللي عاملة دايت. لان فيها الخضار ومعمولة بطريقة صحية قوي قوي، وبرده دي قريبة جدا للشاورما السوري. عايزة اقول لكم بجد رهيبة جدا جدا، اللي هيبطلها مش هيبطل ان هو سوري انا اسفة، اللي هيجربها مش هيبطل ان هو يعملها من جمالها وحلاوتها والطعامة اللي هي فيها. الشاورما ديت انا بصراحة عملتها كده، يعني الطريقه جت في دماغي فقلت ان انا هجربها واشوف ايه النتيجه، والنتيجه كانت مبهره جدا جدا بصراحه. بس قبل ما نبدا وصفتنا، لو اول مره تشوفوني انا اسمي هاجر، وما تنسوش لايك للفيديو واشتراك للقناه. دلوقتي انا عندي ده نص كيلو من البانيه، ده شرايح سليمه زي ما هي، انا مش هقطعها ولا اي حاجه خالص دلوقتي. بصوا الحته زي ما هي كده مفروده، تسيبيها زي ما هي. وعندي التوابل بتاعتها بقى بسيطه جدا، دي توابل فراخ، لو مش متوفره عندك خلاص مش مهم، بس هي كانت متوفره فانا حطيت منها. وعندي فلفل اسود، معلقه من الملح، معلقه من البصل باودر، معلقه من البابريكا، معلقه 7 بهارات، نص معلقه من الجنزبيل. تمام. لو انتي في توابل عندك مش متوفره من دول خلاص مش هيهمك، ما يهمكيش يعني ما تحطيهاش. بس هي بصراحه التوابل دي كلها مع بعض بتدي الميكس ده كده في الاخر، بيديكي طعم حلو قوي. وانا بحب يا جماعه اعصر الليمونه بتاعتي في اي تتبيله، في اي حاجه بحب احطها بصراحه عشان ابقى مطمنه زي ما انتوا عارفين. تمام. انا هقلب بقى عليها على البانيه بتاعي دوت. الخلطه دي كلها كده مع بعضها، اشرب البانيه كله بالخلطه لحد ما ما يتشرب كله كويس، ما يبقاش فيه اي حته مش متغلفه فيه من التتبيله اللي هو فيه اللي انا عملتها له. هسيبها بقى كده تتشرب. يعني شوفي كده انتي هتسيبيها حوالي قد ايه، ممكن ساعة ممكن ساعتين. لو انتي مش هينفع تسيبيها وهتستخدميها على طول استخدميها، مفيش اي مشكلة. بس هي بصراحة لما انتي بتسيبيها في التتبيلة ديت وبتشربها بتبقى طعمها حلو جدا جدا، وبتديكي نتيجة رائعة قوي. تمام. هنا بقى انا كنت سبتها بصراحة حوالي 3 ساعات، لان نزلت رحت مشوار يعني. ولما جيت عملتها. فهنا حطيت بقى يعني بصي معلقة صغيرة من السمنة البلدي. تمام. عشان كده بقولك هي صحية جدا، ويعتبر مش حاطين فيها مواد دهنية خالص، حاجات كلها بسيطة قوي. هحط بقى الفراخ بتاعتي كده، هرصها في قلب الصينية وهشوحها على الجنبين. انا مش هضيف لها اي حاجه تاني خالص، ولا سمنه ولا زيت ولا اي حاجه نهائي، هي النص معلقه اللي انا قلتلك عليها. وكده بعد ما اتعملت خلاص طلعتها بقى. هقطعها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، الشرايح دي طويله. وهنا مقطعه فلفل الوان كان متوفر عندي، مش متوفر حط فلفل اخضر بس. والطماطم شايله منها القلب، مفيش الا يعني الميه بتاعتها مش موجوده، اللحم بس اللي من بره اللي موجود. والبصل برضو قطعته جوليان كده رفيع، بحجم الفلفل والطماطم والبانيه بتاعي قطعته بنفس الحجم عشان كله يبقى حجم واحد، وتبقى في النتيجة شكلها حلو وطعمها احلى. تمام. شكلها بسيط خالص اهي. انا دلوقتي كده مش هضيف اي مواد دهنيه تاني خالص، بس هرجع بقى بالشاورما بتاعتي على الطاسه اللي احنا عملنا فيها. انا مسحت الطاسه كده عشان كانت بس اتحرقت شويه، وبعد كده نزلت بقى عليها البانيه بتاعي، وحطيت عليها الخضار زي ما انتوا شايفين كده. هديها بقى تشويحه حلوه كده مع بعض. طبعا الخضار دوت هينزل السوائل بتاعته، ما تقلقيش الطاسه مش تتحرق ولا اي حاجه، وهيخلي لك الشاورما بتاعتك جوسي كده وطريه قوي، هتعجبك جدا جدا. احنا هنعملها كده اهو بالطريقه اللي انت شايفاها ديت. بس هي كده هنا كده خلاص انا شوحتها كويس قوي قوي. هحطها بس كده على النار وهغطيها، اللي هي تاخد غلوه واحده بس، البخار ينزل يعني مع التسويه تبقى مظبوطه خالص. وبعد كده بقى خلاص طفيت عليها. وانا كنت عامله معاها رز ابيض وسلطه، لاني على فكره انا بعمل الاكل ده اساسا دايت، فعشان كده يعني بحاول ان انا اخليه صحي على قد ما اقدر، وفي نفس الوقت اكل الحاجات اللي انا نفسي فيها واللي بتبقى عجباني. ان شاء الله الوصفه تكون عجبتكم وتكون سهله وسريعه بالنسبه لكم. واسفه بجد على الصوت اللي جنبي ده، صوت الانسه جوري مشغله الموبايل بتاعها بقى، لازم تتفرج ولازم تتفرج جنبي وانا بسجل. اشوفك بقى بفيديو جديد بوصفه جديده. باي باي.